السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد من فيديوهات ميكانيك ماغا. اليوم سنضع فيديو جديد يتكلم ويبين عن معالم البحر وخطورة العمل داخل البحار وما يوجد داخل هذه البحار. صراحة شيء يقبض الأنفاس. ادعمونا بجيم واضغط على اللايك ليصلك الجديد. تطلعوا لا حلقة صالح ليه هاي عبد الله دي بعدها هذا بعدا هذا بعدا بارك الله. لا تقال فيه لا تقال فيه الله يبارك لك.